الزول مرحبا يسوان. الزول في اللون مرة درات عمر ندونيت. مرحبا يسوان. السلام السلام عليكم، مرحبا بكم. واش راكم؟ كيف راهو الجو عندكم؟ السلامة على السلامة، مرحبا بكم. أني أنا راني برا اليوم، سخانة عندنا تحرق، أنا قاعدين برا. الزول كل مرة نظرة مالا بديك شمان ولا الحالة، لكن هسه كي 13 degree. صحيت على ال like. شكون معايا؟ بس نشوف les messages. شكون معايا؟ هاي مرحبا بك، صحيت على ال like. هاي هكا تواليم قليك برا. هسه كي صغار قليك تحاب من رانا دي هذيك الشيء، هذه قصار شي طاح، نقيم شي طاح نفس ساعة نص ساعة. التواليم وخام يحمل حال يتوزل. والله كبرايا كي خير بخان. مرحبا، ما نيش نشوف في التعليقات. Les messages ما كاش، ما حبوش يطلعوا. anyway معليش، مرحبا بكم، مرحبا بالجميع. like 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 like. ولا من الحشيش يقول ذاك صار. مسلمة، شكون معايا؟ عالم فاتي، مرحبا بك فاتي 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 فاتي، مرحبا بك عالم فاتي. شكرا على الوريدات. السلامة، كيف هو الحال عندكم؟ حنا اليوم راهي سخانة بالبزاف. هاي هاي هاي، صحيت فاتي. ياي Scooter ਲਓ ਆਪਣਾ। ਕੱਲ ਆਪਾਂ ਜਲਦੀ ਆ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ਹਾਂ, ਅਗਰ ਮੌਸਮ ਵਧੀਆ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਆ ਜਾਓ ਮੇਰੇ ਕੋਲ। ਧੁੱਪ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੀ ਕਰੀਏ? ਕੱਲ ਬੈਟ ਬਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਈ। السلام عليك خلدون. السلامة السلامة السلامة. مانيش نشوف في التعليقات. اي اي اي، والله غير الارض اللي راهي هي باردة. سلامة. نصير شوية يسخط شوية التليفون هكا. Voilà comment ça se passe. Save highlight. Highlight saved to your channel. Okay. اليوم نبراكتيزي ومن بعد نحي اسمه نحي no filter bien blanche. Okay, ها ها dark. Okay, noir et blanc هايلة، noir et blanc هايلين. ما على باليش بلي تقدري تشيتي في واسمو. بنت الجزائر، مرحبا بك. السلامة، السلام عليكم. حفل موفق. ما حفل ما والو، راني نتعلم دوك. خلاص حليت برك، قلت والله نتعلم كيف كاع العفايس هادو. حبيبتي مينا بنت الجزائر، مرحبا بك. شوفي واش راني نتعلم دوك، زعما قلت من بعد نحيه الفيديو واسمه ال live هذا. شوفي شوفي، ها راني نبدل في l'image. كون غير راني معاك دوك. مرحبا بك، ارواحي تبوحري معايا. راني اوف راني نغلي من برا، راني نغلي. شتي كيف درتها noir et blanc؟ دوك نديرها واسمو الحشيش واسمو خضر noir et blanc. ياك تعرفي هادو ولا لا؟ لا دوك نتعلم. هاي bubbles هادوك اللي كانوا يديروه حتى اليوم اللي فقت، تعرفي لهم؟ روعة ما شاء الله روعة. تعرفيها ولا لا؟ لا تعرفي كيف ديريها؟ واو هذه شابة تاني. هيا هيا اليوم تعلمت. هيا والله مازال حبيبتي. شو مالا نوري لك، نقول لك برك. شوفي شوفي كيف نبدلها، روعة والله مازال حبيبتي. هذه روعة مينة. هذه شابة. وهذه هذه درتي ال live déjà ولا لا؟ لا هذه زعما ولا اسمه الليل. واو شتي شتي كيف ولاو الشجور هادو. با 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 اختراعات. شوفي شوفي اختراعات تاع الناس. الله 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 الله. هذه كاع ما تقدرش تشوفي حتى واحد. هذه روعة. حرزي مش حرزي كاميرا مينا. حرزي مينا اختي. امازيغ دي ايسلاند. ازول ازول السلام، ازول فلاك والسلام عليك. مرحبا بك. شوف راني حليت ال live سنيت حتى خلص واسمو زعيم رشدي. من بعد قلت والله انا puisque راني برا، قلت والله غير نحل ولا دخلوا دخلوا ولا ما دخلوش ماشي problème. وقلت au moins pratiquer شوف واش اختراعات تاعنا تاع l'Europe. دوك نبدلها. قولوا لي شكون اللي تعجبكم. مينا خليني نشوف الورد. OK. راه شوفوا الاختراعات. والله غير اليوم heureusement زعما قلت راني pratiquer شويه نشوف. شتو. الله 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 الله. واش راك امازيغ؟ مطبخ عتيقة. مرحبا بك عتيقة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاي عتيقة راني pratiquer. شوفي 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 كي ديري ال live تتعلمي ولا حبيتي ولا ما تعرفي لهاش نوري لك كيفاه. وهذه bubble هذوك تاع الدراري هنا. بعد هذه بنت تحية اختي الكريمة من الجزائر. هذه روعة. انتي حبيتي تشوفي الناس بنت الجزائر. غير هنود اللي راهم هنا و les Polonais. وأمازيغ راح عتيقة بنت الجزائر. أمازيغ راك هنا. شكرا. like like like. يعطيك الصحة على ال like تاعك. تحياتي أختي الكريمة. هذه روعة. راكي نخلي لك هذه. وعليكم أتيكا السلام ورحمة الله. مينا راكي في الجزائر؟ لا لا مانيش في الجزائر، راني في لندن. ها شوفي كحلو كحلو. راني في واسمو في بريطانيا العظمى. كحلو كحلو. الله سيدي. تحياتي لك اختي الكريمة، اخي الكريم امازيغ. امازيغ دي ايسلاند. مرحبا يسك زل، مرحبا يسك. voilà هيا كحلو كحلو. مليح الحال عندكم؟ انا والله حتى عرقت، ما نقدرش السخانه، ما نقدرش البروديه. البروديه تحياتي لك، ما شاء الله تبارك الرحمن. مينا حبيبتي تستاهلي. عتيقة بنت الجزائر غمة. موتوا موتوا، ها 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 مينا، موتوا موتوا يا عدياني موتوا. يلا سيدي عتيقة واقيلا دير واسمو لايفات. باللي عتيقة تغم عديانك، تغم عديانك. والله عجبوني كاع هادو كاع. هادي شابة، هادي شويبة، هادي مليحة، هادي الظلام. هادي شابة، هادي شويبة، هادي ظلام. هايلين. تحياتي عتيقة المتبادلة من أمازيغ. أمازيغ واش راك؟ طلع العداد تاعك ولا مازال؟ عجبني المنظر روعة. شوية شوية مش من روعة. هذا مليح clair، هذا clair شوية. تبينا مازال درت حتى live، مازال درت حتى live، ما درتي حتى live. OK عجل. انا واسمو دوك غير كنت نسيي ولقيت هادو العفايس هادي باش تغطي واسمو كي ديري لايفات باش ما تبانيش وين راكي تو، تقدري تبدليه هنا. شو سقط؟ عتيقة اختي مينا مازال درت حتى ال live. بنت عتيقة، اللهم امين يا رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسل. انا درت 3 مرات الحفل مينا. OK تعرفي لها هادي باش تغطي، باش تبدلي كاع واسمه ال screen كي ديري ال live باش تخبي روحك. انا درت 3 مرات. افضل الصلاة والسلام. اختي مينا مليح. صحيت امازيغ بنت الجزائر. كراكي كريكي حبيبتي واش تعملي؟ كي راكي حبيبتي واش تعملي؟ راني قاعدة في الارض. ها جبت دراري يديروا واسمو sport هنا، البيت هذا الكبير هذا هو. دوك قربتو. ها هذا كاين la piscine تما، كاين وين يلعبوا sport كاع، ال football، كاين كلش. وانا قاعدة هنا برا نستنى فيهم. واحد راهو هنا، واحد راهو لهيك لهيك. voilà هم يبانو les jeunes واقيلا يلعبوا. هذه هي مازال يا بنت الجزائر. OK الحمد لله. عتيقة ندير في العشاء، اكيد طيبي في العشاء. انا طيبت الصباح، النار عندنا بالصحة والراحة. بنت الجزائر راني ناكل بيتزا عند الجزائري قبايلي. صحتك يا سيدي، صحتك البيتزا. وسخانة عندكم واسمو امازيغ؟ صلاة وسلام وبارك على وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله واحد لا شريك له، الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بصحتك حبيبتي عتيقة. كيما تقولي، كيما يقولوا المغاربة ولا كيف اسمه السنن نحي واسمه هذا، ندور. كاين بلاصة، كاين وين كاين les messages، هذيك وحدها. كاين ثلاثة les نقطات هادوك، وحدة فوق الأخرى، هذيك باش زعما كي تهضري ولا كاش واحد dérange ك زعما من الدار يهدر، تقدري تنحي الصوت تاع واسمو، باش واحد ما يسمعولكش كي تهضري مع كاش واحد. الميكرو هذيك تنحيه زعما، الثالثة هذيك باش تنحي الميكرو. وكاين تاع باش تشوفي les messages، كاين top chat، كاين واسمو الثاني هذيك live chat، واسمو direct، حفلة، حفلة تشات، ما على باليش كيف يقولوا، دردشة وقيلا تاع الحفلة. صافي الثانية هذيك. ومن بعد كاين هذيك، زوج الدورات هادوك، باش تبدلي واسمو screen هذا، يعني نبدل فيه دوكا. وكان هذه كاميرا مانيش حابة نتوشيها، هذيك ما توشيهاش، لو كانت تعبز عليها واسمو الدور عندك صافي يبان وجهك. صافي هذيك ما تنسيهاش. شكون معايا؟ شكون اكثر؟ OK استنى ما قريتش شكون دخل. الحمد لله. امازيغ، برد هنا ايسلندا ولا لندن راهي 30، وغدوة 33، غير غدوة 34. ما تقدرش كاع تمشي برا. ام وائل مرحبا بك. السلام ام وائل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام، مرحبا بك، احلى بصمة ومنتدى. ام وائل منورة اختي، لاباس عليك؟ انا لاباس. بنت الجزائر منورة شوية الحمد لله، ترحب بك الجنة بنت الجزائر. الحمد لله ام وائل ربي يحفظك. ضحكتيني كي قلتي واسمو، في الحفلة تاع رشدي على السكر طالع، كلش طالع. كي تروحي للطبيب، يبدا يقول لك، ما كاش حاجة اللي مليحة في الجسد تاعنا كاع، واسمو ما ماشي كوليسترول، السكر ما ماشي السكر، l'arthrose ما ماشي l'arthrose، الروماتيز، la tension، كل مرة واش يقول لنا. الحمد لله موائل ربي يحفظك، ان شاء الله تبراي وتولي بصحتك. واه غير جو عزو، غير جو عزو والله. حتى انايا قلت لهم ما تبطوش تسمعوا جازو رجليا. الزعيم جا، مرحبا بك الزعيم. انت قلتي رشدي هو نزل اسمع، عندي جنون جبته. زعيم السلام عليكم. السلام، تحية للجميع. وائل تضحك. ايه مالا خرجنا، كنت رايحة نحل على 7 كي كان حفل تاع رشدي، ومن بعد قعدت معاهم قلت حتى يخلصوا، وما ما لقيتش كاع وين نقعد. هاي سخانه هنا، ما تقدري تقعدي في طونوبيل من برا، غير دوك راهي طايحة شوية برودة. الموت الموت الموت. الزعيم بسم الله الرحمن الرحيم. هذه هي. سنا نبدل التصويره. ومن بعد كنت قاعدة وحدي، قلت والله ن profiter نلعب بالتليفون تاعي باش نكتشف حوايج هكذا. حتى حتى تلاقيت بهادو وين تتبدل الصور هادو كاع ديرهم كيما تحب. قلت والله ما حليتش ال live باطل. منورة بكم اختي ام وائل، ربي يحفظك. زعيم بسم الله الرحمن الرحيم. تعلمت هادو اليوم. ها هايا ما فتحتش باطل، كاين حوايج تعلمتهم. هيا نولي الاصل، هذا الاصل. ام وائل زعيم راهو جن، بعيد الشر. ايما ايما هاني قاعدة في الارض واسمو برودة وما في الارض خير. ما الخفاش راهو هنا، مرحبا بالخفاش. اش الحوايج سر قيمة امان اويدو ما نتقرعتني هنا. هاك سوق تيدينا تحمات وراك واحد قيمة ذاك ياك. هذه هي زعيم مغامر. مكان هذاك روعة أختي القبايلية، والله روعة. شوية شوية ماشي بلاصة يعني ماشي طوب، بصح خير من والو. زعيم أم زعيم مغامر أم وائل يضحك عليك الزعيم مغامر. مينا تعجبني الطبيعة. حتى انايا صحيت صحيت. تو غادا تقيم دينا. اي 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 شكون والله روعة. واش من شوية شوية ارمي ديزاد. شكون ارمي ديزاد؟ زعيم تضحك. ايس زعما هكذا نحب خلاوي. الخلاوي. ايه لا لا ماشي الخلا، الناس راهم كاع هنا وين يلعبوا الدراري، ومن الجهة هادي ديور ماشي الخلا. واسمو كيما تقولوا البلاد راهي هنا ماشي بعيدة، راهي غير هنا دقيقة. هذه la piscine وين يلعبوا الجيم وين يلعبوا ال football. حتى الجزائريين يديروا واسمو يلعبوا ال football بالأربعة كيما اليوم على 8 حتى 9 يلعبوا هنا. داروا زعما groupe واسمو رجال كبار، ماشي رجال كبار، داروا groupe يلعبوا football هنا في الليل. مساء الخير. والله ماني نفهم واسمو شفهان. اي ما نعرفش اسمك. نور نور سمهان. والله ما جاب لي ربي. مساء الخير، حفل موافق، مرحبا بك. اسمهان وقيلة نور، نور اسمهان وقيل سوا سوا. امبراطور سيفري ام وائل روعة منظر. اسمهان نور حبيبتي، وقيل قريتها سوا سوا. اسمهان اسمهان مرحبا بك اسمهان. سنفورتي من نورتي. ام وائل بنورك. بنت الجزائر كاش جديد. ام وائل، ام وائل طلع لها السكر والكوليسترول، كلش فيها طالع. زعيم تنصح ويكون دارهم نسافر. بصح ويكون دراهم نسافر، لو كان يكون دراهم نسافر. وين حبيتي تروحي؟ الغماض خديجة غمة اسمها منورة كل حضور، مرحبا بك اسمها بنت الجزائر. أهلا أخي رشدي منور. الغامض سنافور غمة رحبت بك. غامض اسمها القبيلية. OK أنا نسيت. بنت الجزائر جديد يكون حفل تاعي ان شاء الله. في الحفل تحلي اليوم ام وائل. البارح ما جانيش اشعار، سنيت خلاص. ما شفت الحفل تاعك، ما شفتوش. سلام. بنت الشلف مرحبا بك. سلام، سلام عليكم. بنت الشلف منورة من وائل، ام وائل هي فتحي ام وائل. بنت الجزائر راهي تقول لك فتحي حابة تقصر. هذا وين راني ندير العشاء. كي حتى انايا البارح حتى العشية باش طيبت ودرت غير شوية تشكتشوكه هكذا. كي كنت نسمع في ال live، كي كنحل رشدي نطيب ونسمع. ما كنتش كاع رايحة نطيب، ما تقدريش كاع تدخلي الكوزينة تاعي. واسمو الشميسه direct ليها تغلي. انا صاي كليت طعام العنب الخديجة. بصحتك العنب، واه باغي نقصر بصحتك. ولا كاين حاجة اللي تضحك، انا نحب نقعد بصح وين كاين واسمو العياط القيل والقال، نتقلق ما نقدرش، قلبي ما يستحملش. انا صاي كليت الطعام. هلا تم وائل هاكي رضوان مرحبا بك. هاكي الوردة وعطالك الورد رضوان دخل بالورد. حتى دوك شفت الورد تاعك. من ام وائل، روعة تهبل. OK ما لولا كاين تقصير ندخل. رضوان مرحبا مردودة. رضوان شلفية هاكي الورد، مازال يعطي لك الورد. قولي له نجي نديه fraîche ماشي في التصاور. بنت الجزائر بصحتك حياة حبيبتي. جيش المغول، جيش الزعيم رشدي امبراطور كمال مرحبا بك، مرحبا بالجيوش زعيم رشدي. هبة النور شانال، هبة النور السلام عليكم، مرحبا بك هبة. وقيل اليوم نقعد هنا. بنت شلف من بعد، كي تفتح ام وائل ارواحي تسهري معانا عندها. OK رضوان ام وائل مشترك عندك من زمان. profitez ولي اللي راهو يعطي لها الوريدات هادوك، profitez تروح عنده مع الصباح تجيب fraîche وان. كيقول لك جيبي دراهم قولي له انت اللي قلت لي اللي بعثتهم لي في واسمو في اليوتيوب نديهم من جيت نديهم fraîche، مانيش حابة كيما يقول كيما قالت لك الاخر الخسر هذاك. profitez روحي صباح جيبيهم fraîche. خبت منور، خبت منور. هبه، هبات اينور channel منورة، مرحبا بك. عطيت لك مفتاح. بنت شلف رضوان ما كانش سردين الجزائر مع ام وائل غير الضحك. نجي مالا نورك ام وائل. رضوان مرحبا بك. جيش رضوان ستك ستك لي ستك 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 راهو يشطح. خديجة يوم ناديك فلك عند ام وائل. هبه ام وائل هبت ماشي حبت منور اختي انت ايضا. حبات سردين. ده الموسم نتاعو سبتمبر واكتوبر، موسم السردين حتى تكرهوا منه. OK، اما ان شاء الله حياة هبة كلايفي غبرة غبارة، ها هبة كلايفي غبارة هبة. وعليكم السلام ورحمة الله، شكرا على الترحيب والمفتاح. مرحبا بك اني تايم، مرحبا بك هبة بنت شلف. ام وائل اليوم فتحتي ناديك فلا جزائر، ناداك فلا جزائر. رضوان يضحك، هكم الورد كامل. هادو عليك، هادو ندوهم fraîche ماشي هكذا. بنت الجزائر موائل وقناة تفتحي ساعة. بحث والتحريات رضوان. ام وائل رضوان لقيتيني عندك، ها ها ها. ام وائل ها ها، ماشي مشكل كي توقع. هبة النور، هبة النور OK. راشدي هلا بك. رضوان يرحب بك. بنت الجزائر جيش زعيم رشدي امبراطور كمال. نصلي المغرب وندير العشاء. ام وائل بصحتك العشاء، حفل مفكستك. ماشي دوك ام وائل على الساعة فتحي، على الساعة واسمو غسلي الماعن وقعدي تقصري. رضوان نروح معانا عند ام وائل سهرة شابة، دعاء الشباب. OK نجيكم، بصح ماشي لازم قبل 12، 12 نروح نرقد. الدراري ولاو المسيد، حنا صافي نوضو بكري الصباح. ام وائل تم عندك من ام هبه. هبة النور دخلت عندك ام وائل. رضوان دخلت عند ما عرفتش ام ما وين دخلت. هبة مرحبا ام وائل، هبة مرحبا. رضوان نحي معاكم، ماجي لازم، ماشي لازم نحي معاكم. مراوغ مرحبا بك. روح نكمل العشاء، راني معاكم بنت الجزائر. ام وائل رضوان يبيع الحوت ويزيد الضفادع، بالك حتى الضفادع. سهام اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى وصحبه اجمعين. رضوان تفوتك دعوة شابة بنت شلف قالت مرحبا بك. مينا channel السلام عليكم. السلام مرحبا بك. ام وائل عليه افضل الصلاة والسلام، عليه افضل الصلاة والسلام. بنت الجزائر مينا بالتوفيق يا رب. مينا منورة اختي، بنت الجزائر بنورك. اسمها ارواحي تسهري معانا عند ام وائل ومن بعد تفتح. هبة النور رضوان تم عندك، دخلت عندك. هبة النور رضوان. لمحة حياة بالتوفيق، مرحبا بك لمحة حياة من ال channel. أهلا حبيبتي خديجة، دخلوا لبعضكم اللي ما عندوش الآخر. صلاة عليه وسلم. أم وائل رضوان الله يسهل عليك خويا، راح هو رايح. مينا منورة جميعا يا رب بنورك، مرحبا بك لمحة حياة، الله يوفقك إن شاء الله. بصمة. لاباس عليك اختي مينا؟ انا لاباس. هاي حطيتو الارض ما شتوش اجواء دوك ولات ظلام. اسمها بنت شلف غمة. ام وائل مينا منورة. مينا واسمه مينا channel هاي ترحب بك ام وائل. بنت شلف تغمت ان شاء الله، تغمك ان شاء الله. كريمة مرحبا بك، مرحبا بك، السلام عليكم. قالت هاي دخلت كريمة. ام وائل كريمة جا منورة. واو راني late. Okay كريمة اسمها بنت شلف. عندي نغسل ماعن. بصحتك، حنا مازال ما تعشيناش. ام وائل نغسل ماعن بعد نجي عندك. تحية للجميع من لمحة حياة. كريمة منورة كاملين. اسمها نمشي نغسل ماعن تاني، نشوف لك على خير. اسمها نغسلي، نتلاقاو عند ام وائل. سهرة شابة ما عندها، الله ينصركم. بنت شلف okay. والله من اختي انتي ارواحي نجي ان شاء الله نجي. عييت من الحفلات هذوك تاع الدعم، دخلي تقعدي تما، عييت منهم والله عييت. منورين كاملين. عندكم الليل امازيغ؟ ايه انا الليل هنا، راهي وقيلا دوكا وقيلا 8:30، اي المغرب، جاز المغرب مقبل دوك قريب العشاء. هتلر مازالوا هنا. جيش رضوان العز الغمة من شلف. باي بنت شلف. المغرب الجزائر، المغرب والجزائر قلوبة. الزعيم هاي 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 ولا باي باي باي. بنت شلف القبيلية بالله كي نسي يوم بوغالات ندير لكم. ديري لنا بقالات وقتاش هادي بنت شلف؟ بلاكي تنساي يوم بوقالات نديرها لكم هم لكم. okay وقتاش تحلي بنت شلف؟ ام وائل من بعد تحل. وانت يا ام وائل اليوم ندير لك في الجزائر ان شاء الله. okay واش كنسي نبدل التصويره هادي ولا زعما تجي وحده شابه؟ non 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 نولي كيف كيف. مازال الدراري يلعبوا. في الجزائر ان شاء الله. وائل بنت شلب okay تدخلي عند ام وائل معاها ديري البقالات ولا حفل تاعك وحدك؟ بنت شلف باي. okay راح تحلي مع ام وائل ولا وحدك؟ انا ولادي واحد جو واحد مازال خرجوا كاع. خصنا نزيد شوية حتى انايا نقفل باش نروح. جنود الظلام، هو الظلام عندنا، عندي أمينة. okay okay هاي إن شاء الله يهمالا، إن شاء الله ندخل عندكم. أنا معاك نوجد العشاء. okay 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 نزيد غير شوية هكذا، بالك 10 ولا 14 دقيقة هكذا توصل الساعة برك نقفل. ما كنتش يعني مولفة نحل بالأربعة الوقت هذا على 7، بصح كي كنت في الحفلة هذاك تاع رشدي ما قلت والله نستنى شوية ولو نقعد وحدي نحل الحفلة، نقعد معاكم يدخل يقعد شوية معايا. أنا معاكم العشاء. جنود الخفاء راهم معايا. يعطيك الصحة رشدي على البصمات. جهادي الظلام أموان ندورو هنا. Okay. Okay، وقتاش يطلعوا هادو؟ نجيبها. يعطيكم الصحة كاع اللي دخل عندي، يعطيكم الصحة. ان شاء الله ندخلوا عندك. مقتل الجزائري، مقاتل الجزائري، مرحبا بالمقاتل الجزائري، مرحبا بك. 47. شحال مازال؟ 7. مازال 13 دقيقة نغلق. لا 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 لا. مرحبا بالجميع. نمشي شوية نوجد. أي أي. سلامة اللي دخل. الجن المتمرد، مرحبا بالجن، الله يبعدهم علينا الجنون. مرحبا بالجنون. الجن المتمرد، هاي راحوا قاع. هذاك وين يلعبوا الدراري؟ شحال مازال؟ 10 minutes، مازال 10 دقايق نغلق. 10 10 10 10 10 10. والله اللي يديروا الجيم مازالهم يديروا. الله يبارك، مغلوقة. يا روح واحد تفتح، يفتح طاكسي. الله يبارك، مغلوقة. صح اللي يديرو جي مازال la piscine مازال بالك حتى 10 ولا 9، 10، هاي حتى 10. هاي لا الله يبارك مغلوقة. شكون أم وائل وليتي؟ مرحبا بك. لحق قلت لي راني هنا، نزيد غير 10 دقايق هادو باش نلحق واسمو. هاي الشيخة تاع بنتي يدير لها اللي تعلم لها. نلعبو الجعلولة. انا طالعة غير نوجد العشاء. OK والله ما يبان والو. والله ما كاش كاع شوية تاع الريح ولا شي بحري عزيزا. هاي ما انا نشم ريحة تاع الخبز. هاي ال village، ها ال village تاعهم ساس غزابي تاكينو. مازال 9 دقايق. ام وائل مازالها هنا. وين عزيزا عقلي ذاك نقل بمينيتي. واو ਇਹ ਅਗਰ ਫੈਕਟਰੀ ਬੰਦਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਨਾ, ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੇ ਫੈਕਟਰੀ ਫਿਰ ਉਹ ਤੱਕ شكون اللي دخل تاني؟ صحيت على البصمات. ست دقايق. هاي زارا اسميس restaurant takeaway، takeaway restaurant. 6 دقايق، 6 ولا 5 دقايق. هاي ال village la ville تاعهم. هنا عندنا restaurant تاع الجزائري راهي لهيكا، دوك معمرة هذيك. دوك سنة ما تبانش مليح la veille office هاي ديك. voilà، هاي معمرة الدنيا هنا. برياني، okay. مازال 4 دقايق. كيا الطوموبيلات هادو كيا، الناس قاع يشروهم دوكا. ها قالوا لكم لا. ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦੇ, ਮੈਂ ਲੈ ਜਾਣਾ। voilà، ومازال طويلة. هاك هي الشابة، ها يعجبوني. ها هذه واسمه 2022، جداد هادو اللي خرجوهم هايلين. الجزائر الزعيم، راني معاك مصطاح بالبصمات. على بالي الزعيم، يعطيك صحة على البصمات. 7، بقاولي غير 3 دقايق نغلق باش نخليك ترتاح وانا نرتاح، نروح للدار. 3 دقايق. يعطيك الصحة على البصمات، شكرا جزيلا. كيا. ਕਦੇ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਤੂੰ ਕੀ ਤਮਾਸ਼ਾ ਦਿਖਾਉਣਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ? ਤੇਰੀ ਭਾਈ ਬੋਲ। ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਚ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਤਮਾਸ਼ੇ ਹੁੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਹੀ। ام وائل. ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਸਿੱਖਿਆ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਸਿਖਾਇਆ? ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹਜ਼ਾਰ ਵਾਰੀ। هيا الحق دوكا. ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਜੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਇਹ ਤਮਾਸ਼ੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰਗਤੀ ਦੇ ਪੂਰੇ ਨਾਲ OK، هاي الحق الساعة ثورة، لحقت الساعة. شكرا اللي دخل تاني، يعطيكم الصحة ويعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي، اللي قعدوا شوية معايا، اللي يقصروا شوية. نتلاقاو في الحفل أم وائل من بعد. زيد بصمة وحدة تلحق 40 ونغلق. هاك يعطيك الصحة. شكون اللي زاد دخل تاني؟ OK نخليكم إمالا ما نطمعش بزاف، فيهم بركة. يعطيك الصحة أخ زعيم رشدي، نخليكم على خير إن شاء الله. هكذا نخليكم مهملة، أعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي. خليك اختي القبيلية اني معاك. OK راهو قتلي ليك تقطعت صندالة. تقطعت الصندالة من المشية. أما والله راني نمشي شوية رجلية. الصباح رجلي وجعوا فيا. الجراح تغمك أم وائل معي. لا السمانة هادي سخانة بزاف هنا، ربي معنا. مساكن الكبار اللي يسوفريو، وهنا ما عندهمش climatiseur، غير الفرفارة هذيك الفرفارة كان puisque ما كاش سخانة هنا بزاف، صافي الناس ما كسروش راسهم. باش يدير climatiseur. واو، الله هذا هو اللي غدور الشمسك نواور. هاي دارة الشمس شتنت تمقرونت كبيرة وطويلة. دورة الشمس، دورة الشمس شحال كبيرة، عندها 2 مترات. أكبر دورة الشمس في العالم. هاي زريعة، نجي ندي زريعة منا. نجي ندي زريعة. زرع هاي طويلة. تغتفنت تغتفنت. okay، وش دي أمه سميتها. نواور ويلي، ما يبانوش، ما يبانوش منا. وين نروح نشوف الطوموبيلات. انا نكحل في عينيا. okay، خلصنا، نقفل. صحيت، خرجت، خلاص نقفل ياك. واحد يدخل ويخرج، يدخل ويخرج. okay، نخليكم مهمة على خير ياك. رشدي نروح نقفل دوكا. صحيت، دخلت 51. نهار الجمعة إن شاء الله مع العشية، ولا يعني كما يقولوا ماشي دايما، مرات مرات واحد. نهار الجمعة إن شاء الله مع العشية نحل كي نخرجو تاني. 52 بصمة 52. راهو يدخل ويخرج، يدخل ويخرج. رشدي مازالو يخدم، خليك تخدم وانا نروح نديماري. يركب الديماري. عزيزة، عزيزة لحقتك كي رحت نغلق. طب عزيزة مرحبا بك، من تحياتي. راني الساعة ملي حليت، ملي غلقتو نتوما انا حليت. سكو عزيزة من تحياتي لك، مرحبا بك، العسلامة. ام وائل تحياتي لك. ام وائل راهي تدخل وتخرج. ورشدي راهو هنا، رشدي راهو هنا. كنت في الحفل الآخر. OK معليش، حتى انا ما كنت موالفه نحل نهار الاربعاء 7، بصح كي كنتو كي كان رشدي حفل قعدت معاكم، ومن بعد قاعده برا نستنى الدراري كي يديروا les activités تاعهم، وقلت المهم نحل، اللي دخل دخل، اللي ما دخلش معليش. هذه هي. رشدي غمه فينك، اهو يطلع في البصمات اللي عندكم. دوك بدا واسمو يطيح، واسمو ظلام شويه بكري، بدات تنقص في السوايع، السوايع ينقصوا. اسكت. OK فينك؟ او في السطح، ربي يحفظك وليك وليداتك ان شاء الله. بنت الجزائر رجعت. هذا وين كملت مينا صحتك. انا هذا وين ندخل دابا خريف، خريف تقرا الخريف. تيطيش. OK تحية للجميع. كي نروح نغلق يقول لي استنى، يعني نستنى فيه ويطلع في البصلة. درت برك والشربة، بورك والشربة سخانة. أنا ماشي سخانة، بورك ça va، الشربة ماشي سخانة. بصحتك anyway، بصحتك. راني نسوق البلاغي ان شاء الله، برك ما نديرش. شهيتيني خديجة ننجي. تليفوني نزع يموت، مازال 15%. شنو عنده؟ بنت ولا ولد؟ خديجة شكون هذا؟ الله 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 الله، لا إله إلا الله يا رسول، مثلك تعال يا فرحول. وصلت إلى بيتي، وصلت إلى البيت. نقرا التعليقات تاعكم. هاي. هي الشعر ترقد. خرجوا خرجوا من الداخل، خرجوا تغلق هاد تغرغ اسمي ساكن تغرغ هذه اسمي ساكن. Yeah, I got it. نبدل التصاور، تعلمت اليوم كيف نبدل التصاور. السنة أيا وبيت السعيد، مرحبا بك، راني نتبع فيك وساكتة. اللهم امين. خديجة اسمي ساكنة. سنة نقرا تعليقات مقبل ما نغلق الله. عزيزة نهاب على راجلك اللي يتوحم. حبيبتي انتي تاني راكي من افراد العائلة، والله العظيم ما شفتكش بنت الجزائر وحبيتك بنت الجزائر. قلت لكم عزيزة الله يحفظك. خديجة عزيزة راهي واسمو بنت الجزائر راهي تصرخ عزيزة وعزيزة وين راكي؟ نفس الشي خديجة ربي يحفظك. السلام عليكم. ايا راني نغلي في الطونوبيل سخانة. غيا وبيت السعيد منورة جميع الحضور. ايا مرحبا بكم. راجلي ديما يتوحم على ماكلة عزيزة. ايوا وين راكم ماشيين؟ انا نمشي للدار، هاني خلاص وصلت للدار، وصلت الى بيت. اي ما عزيزا اجي والله نخرج، والله غير نخرج من الطونوبيل، هاني نغلي. أوبا، هيا. هيا نبغى بحرة شوية هنا. هيا يا خساري، ها درتها لي، هيا درتها درتها. شتي راني نتبع فيكم والسخانة. هيا منورة اختي حبيبتي، عليك الصح النوم. سكت الحكمة، هيا هكاك سكت الحكمة. رقدت 2 ساعات، رقدتي 2 ساعات يساعدك. أنا ما قدرتش نرقد، ما رقدة مليحة في رجلنا. هيا شفتي علاه بغيت نبقى بلا زواج. ايه لا اسمو responsabilité. تحيات الحفلات، تحية الحفلات. ايا غادي نهرب البيت اهلي، تهربي تولي عشك اللي في يدك. تهنيتي ايا قتلك تهنيتي، عييت من الطياب والله. c'est كيف كيف vacances، طيبي الصباح ولا عشية. إما عزيزة أنا ندير اللي بغيت. ايت واسمو profitez عزيزة profitez. رجعت حنا ولا غير في اليويو، حياتنا ولات غير في اليويو والله الصح. لقيتو صعيب انايا، عييت بزاف بزاف. حياة ما شبعتيش، روحي تعشي عندي. وقيلا بقالك شوية شربة ولا مازال بوراك؟ نجي بنت راه كي برا قبايلي، راني برا بصح قدام الدار. هاي ما عزيزان غادي ما نطولش معاكم. طلة خفيفة بيت السعيد. كي دخلتو بركة لا راني قاعدة، ما كنت رايحة نغلق، خليتكم تدردشوا. وين رايحة؟ والله راني هاربة puisque راجل هو قاعد في ال jardin يسمع في التليفون تاعو يتفرج، دار الصوت، هربت منه من الصوت تاني. في رعاية الله جميعا. سكوب عزيزة، يعطيك الصحة على الزيارة عزيزة. تنفخت راقد مينا، تنفخت راقد راقد مينا، ما فهمتش هذه تنفخت هذه. نمشي سكوب عزيزة ندوش، بصحتك. واقيلا حتى انايا والله ندوش، ما كاش حتى شوية تاع الريح هكذا هنا، مغمى الحية جا الغم هذاك تاع واسمو تاع البلاد، حتى حنا وصلنا. هيا رانا رايحين نسهروا عند ام وائل، وكي توالم قريب تفتح. والله غير مشغولة، دوك نروح نعطي لهم يتعشاو، نزيد ندوش ونتلاقى واسمو نتلاقى بكم في حفل تاع ام وائل. بصحتك عزيزه، مع السلامة اختي عزيزه، بصحتك الدوش عزيزه. نتلاقاو كي كاش دار ونبعد كاش دار ونبعد نحوسو لك على واحد بنت الجزائر. يا حياة مينا، مع السلامة، مع السلامة عزيزة. شكرا آية، مع السلامة آية بنت بيت السعيد عزيزة. شكرا خديجة، مع السلامة أختي عزيزة. من بعد نتلاقاو كاش الدار قريتها. مع السلامة أختي عزيزة، مع السلامة أخواتي. نروح ونكمل شغلاتي، مازال الشغل ما واسمو 9 تاع الليل مازال الشغل. هاي ما معليش هكا همالا نخليكم همالا. bye bye، يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي والدردشة تاعكم. هاي مرة أخرى إن شاء الله. مينا بنت الجزائر، هيا نتلاقاو من بعد همالا. نروح نتعشى حتى انايا، نوجد لهم العشاء هكا. بسلامة، bye bye. الشغل ما يكملش مع العجوز. اه حقا انت يا عجوزة. هي هكذا مادام هذه الدنيا، هذه الدنيا. معليش معليش، كل واحد واش اللي عنده في دارو ولا في la famille تاعو. معليش، هيا دي الحسنات. هيا okay، bye bye بنت الجزائر. هيا بسلامة، يعطيكم الصحة كاع. هيا bye bye، سلامة. ربي يحفظك اختي مينا. Okay انت يا تانية، هيا تهلاي في روحك شوية لصحيحتك شوية للاخرين، 50-50. بسلامة، bye bye.